السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ اموركم هانيه على خير؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. عواشركم مبروكه. كاين شي سفوف، كاين شي زميته، كاين شي، حنا مكانسه تنقولوا لها الزميته، ما تنقولوا السفوف، شي شباكيه شي. ايوا المهم الله يرزق الصحة والسلامه، كل واحد خيره في دارو، بصحتكم وراحتكم. غنشارك معكم واحد التحلية خفيفة ظريفه، دغيا دغيا كتوجد، ديال رافايلو اللي راها دابا دايرة في تيك توك شي شويه، كلشي بدا تيديرها. هنايا راني انا درت نص لتر ديال الحليب ودرت جوج معالق عامرين ديال النشا مايزينا، وغندير شي جوج معالق يمكن وشي شوية ديال الكوك. نتوما عارفين رافايلو هو كوكو، هو الكوك. المهم يكون الكوك فيه ديك النسمه المزيانه، ما يكونش داك اللي فيه داك كيعطيو صحاب الحوانت شي مرة تيكون فيه ديك التمكيكه. وهنا عندي واحد قولوا كاس ديال العنبه ديال la crème هادي ديال بيم، راه كدير 8 دراهم، رخيصة وزوينه زعما ماشي هذا، وسوسوها مزيان راه كيبقى فيها هذا. المهم القشده، باش الا ما فهمتونيش، المهم القشده. صافي، وغتبداو تخلطوها هكا على البارد. خلطوها زعما تتخلط مزيان، عاد ردوها فوق العافية تكون مهيله مع التحراك. حركوها، ما تحيدوش يديكم من التحراك. انا راه ما حيدتش يدي من التحراك حتى يدي ضراتني، باش تبقى، باش ما ديرش داك، باش ما ديرش دوك الكتلات ديال مايزينا مع الحليب تكتل ويجيو فيها الطروفه. خاصها هكا تجي يعني ملينه زعما مزيانه. صافي، هنا راكم غادي تلاحظوا بانني انا ما درت السكر، ما درت السنيده. هي راه خاصكم ديروا فيها سنيده، جوج معالق ديال السنيده. انا راه ما درتهاش حيت غادي ندير، درت هنا الحليب المحلى هذاك. المهم الحليب المحلى هو اللي درتو. صافي، انا كنت اكتفيت به حيت انا ما تنقدش على الحلاوة بزاف. اللي تيبغي الحلاوة يزيدها، يزيد هذاك جوج معالق ديال السكر، وبلاصه هاد الحليب المحلى يدير طريفات الشوكولاط بيض، هكا يرمشهم ويديرهم. انا هنا راني درت بسكوي اللي عندكم، انايا كان متواجد عندي، دقدقتو في هذيك الميكا، درتو غير في ميكا ودقدقتو غير بيديا. صافي، ودرتو فوق من هذاك، اختياري تيبقى، بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ديروه تتخليوها غير هكاك. صافي، وراني هنايا درتها انا في هذا ال moule هذا، نتوما ديروها في الكيسان، في المولات الفرديه، في moule هذا اللي بغيتو. انا درتها في هذا ال moule، راني انا رشيت شوية د الكوك في هذاك التحت ديالو، عاد درت الخليط الفوق، وغادي نزيد نزوقو غنزيد ندير فوق منه زعما الكوك، ماشي زواقي، المهم باش تتبان الحاجة ديالاش، باش اللي شاف هذاك الفوق ديالها غيفهم بان راه ديال الكوك، تحلية زعما د الكوك، يعني رافايلو زعما. والمهم صافي، وغادي نخليها هنايا تدفى، تيتحيد من هذاك السخونيه في المطبخ، عاد فوق سطح المطبخ زعما سطح العمل. صافي، عاد غطيوها ودرتها في الثلاجه. انا هنا راني زربت في التصوير على التصوير باش نكمل الفيديو، راني ما خليتهاش تجمع مزيان مزيان. ها نتوما غادي تشوفوا، نتوما خليوها تجمع مزيان، يعني خليوها حتى تبرد مزيان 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 مزيان. عاد الا بغيتو تقلبوها قلبوها، راه دغيا كتقلب. راه غير هنا انا باش ما قلبتهاش حيت غادي انا هزها هكا زعما، حيت عرفتها بانها مازال ما تجمعاتش مزيان. ما هي راه غير هكا كتكحزوا هكا الجناب ديالها بيديكم، راه دغيا تتقلب، دغيا تتقلب معاكم. صافي، وديك الساعة تزين تيبقى اختياري. هنا انا راني تندوقها، راه جات زوينة خلاص، انا مجرباها ومعاوداها. المهم الا كنتو وصلتوا هنايا للفيديو كنتمنى ما تنساونيش من ال like، واللي ما مشتركش يشترك، وبالصحه والراحه، وعواشركم مبروكه ورمضان كريم. الى ما حطيناش شي فيديو ان شاء الله في رمضان.